دابا راه بعض المرات تنمشي للروضه تنقول لها الوالدة راني تنقول لها راه درت الولاد، راني راه تنقول لها زعما راني درت وليداتي، راه كبروا، راني تشهرت، راني كنخاطبها. المهم صحاقه دقه كتعاود لها كنتي بغيتيها تشارك معك هذا النجاح وهذه الفرحة. الله يرحمها، الله يرحمها السي عزيز. الله نقول لها بانه الحياة اللي قضيت انا وياها يعني كانت حياة زوينة بزاف، و كانوا فيها شوية ديال ما كناش نتفاهموا بعض المرات، ما كناش هادي شوية ديال هادي، ولكن كانت تجربه زوينة، واللي زاد زين هاد التجربة هما هذوك الوليدات، البنت لا سامية وزدي وهديه. لا حسامه بيا ما عليا، حتى كنحس براسي تجريت من الفراش، لقيت راسي واقفة، ومن بعد شي واحد دفعني من في الظهر ديالي بوم، حتى كنلقى راسي مدفوعة، لقيت راسي حدا السعديه، عريت الفراش وتخشيت حداها، كنغزل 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 كنترعد كلي. السعديه قالت لي مالك؟ قلت اسكت، الصباح نعاود لك السعديه، انا ما قدرتش نهضر، قلت لها شي حاجة قبيحة، قلت لها شي حاجة قبيحة، ولكن ما قدرتش نعاودها لك، يقدروا يكونوا باقيين هنايا، غير اسكت دابا حتى الصباح.